اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. النهارده معانا فيديو روتين جامد، روتين يوم كامل. ده فيديو من الفيديوهات اللي انا بحبها صراحه، بس ما بصورهاش كتير. نسمي الله كده ونصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام، ولايك للفيديو بتاعنا وكومنت حلو واشتراك في القناه اللي ما اشتركش يشترك ويفعل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، وتشيروا الفيديوهات بتاعتي. بصوا، اول حاجه هنعملها الصبح كده، كنا لسه بدري، كانت الساعه ما جاتش 7 لسه تقريبا. كان عندي شويه غسيل كده نشرتهم، كنت غاسله فوط المطبخ وشويه هدوم. نشرتهم زي ما انتم شايفين كده اول ما بدأنا اليوم. قلت انشرهم الاول علشان كان في غسيل تاني هنحطه في الغسالة. وبعد ما نشرتهم عملنا كوبايتين شاي، كانوا الولاد لسه نايمين فعملت كوبايتين شاي انا وباباهم كده نفطر. وشوية جراجيش كنت عاملاها من كام يوم بس ما صورتهاش يعني معاكم. فعملنا جبنا شوية جراجيش كده، منها سادة ومنها بالعجوة. بصوا هي ناشفة شوية، انا بحبها ناعمة دايبة زي الكحك كده، بس عشان تقريبا بدقيق اللي هو القمح فبيشرب السمنة، مش عارفة، مع اني مزودة السمنة. بس هي ما شاء الله صراحة كل اللي كل منها شكر فيها وجميلة. هو ده نظام، يعني هي اسمها جراجيش، لازم تكون ناشفة كده حلوة فيها قرشة. انا بحبها ناعمة دايبة زي الكحك كده. بعد كده رحنا نشرب الشاي ونفطر، وشغلت الغسالة على دور هدوم. وبعد ما فطرنا نقوم نعمل روتين مع بعض كده نشجع كلنا. صراحة دي من الفيديوهات اللي انا بحبها، فيديوهات مشجعة. حتى انا لو بسمع فيديوهات روتين لحد صراحة بتشجع، يعني بقوم اعمل، لو قاعدة كسلانة بسمع فيديو زي ده كده بتشجع بيه، وبقوم اعمل روتين، اروق، انفض، اعمل اي حاجة. فزي ما انتم شايفين كده بدأنا الاول بالبلكونة دي. عندي الريش بتاع الحمام مبهدلها، يعني انا مش بكنسها كل يوم، بس كل كام يوم بفتحها كده بلاقيها مليانة ريش من بتاع الحمام. كنستها هي الاول علشان مش تبهدل الدنيا عشان هفتحها. وبعد كده بصوا كنت هعدل الملاية، فقررت ان انا هغيرها. يعني هي نظيفة وكل حاجة، بس زي ما انتوا عارفين الصيف والحر والعرق وكده، فقررت ان انا اغيرها واحط ملاية نظيفة. شلت الملاية والوشوش المخدات وكله، وفرشنا السرير زي ما انتوا شايفين كده. مش عايزة اطول عليكم الفيديو. بصوا فرشت السرير كنست البلكونة. هنجيب الفوطة كده، فوطة مندية شوية، هنمسح بيها التسريحة. مسحت بيها التسريحة والتلفزيون والكومودونات والسرير والدولاب، يعني مسحت كل حاجة ورجعت كل حاجة مكانها زي ما انتم شايفين كده. النظافة حلوة برضو وريحتها حلوة. وطبعا الدروس بدأت، والأبلة سهير عادت سايباني لوحدي. كانت هي عليها يعني تقوم بروتين الشقة ده كده كل يوم، وانا عليها المطبخ والطيور والاكل والغسيل وباقي الشغل، بس هي كانت بتعمل على قدها كده. فطبعا الدروس بدأت، فبقيت انا اللي بعمل كل حاجة لوحدي. الحمد لله، يعني ربنا يديم علينا نعمة الصحة يا رب والستر والرضا، ونفضل نشتغل كده لحد ما نموت واحنا شغالين كده. بصوا انا عديت على الأوضة بتاعتها، كانت مظلمة، كانت لسه نايمة. سبتها نايمة ورحت اكمل اروق بره. بصوا الأوضة كانت مليانة كمية كراكيب، فانا اخدت الشالية والجوزة الحاجات دي كده اللي هي الشيشة، خدتها دخلتها، وبعد كده فصلت الكاميرا وشلت العزال اللي كانت فيها. انا كنت يعني هتزهقوا مني رايحة جاية رايحة جاية اشيل حاجات من الأوضة، فقلت هفصل لما اشيل الحاجات اللي فيها. وبعد كده رتبت المجلس كده ونزلت كل المخدات اللي عليه والحاجات، وظبطت الفرشة بتاعته، وكنسناه كنسة محترمة كده. وكمان هنجيب الشرشوبة المخصصة للحصر. انا جايبة شرشوبة من اللي هي القماش القطيفة دي، مخصصاها بس للحصر، ما بعملش بيها اي حاجة. جبتها غسلتها بمية وصابون، اهي زي ما انتم شايفينها كده، غسلتها بمية وصابون، وجبتها طوق بيها الحصيرة دي علشان دايما قعدتنا عليها والعيال بيقعدوا كده، فدايما تكون نظيفة وريحتها نظيفة. فزي ما انتم شايفين جبتها فيها مية بصابون، وبعد كده رحت غسلتها كويس من الصابون وبمية بيضة، ورجعت تاني مسحت بيها علشان الحصيرة ما يكونش فيها صابون ولا حاجة تلزق.
رحت غسلتها بماء وصابون وجيت مسحت بيها تاني بالصلح حصيرة، لمعت كده 100. بنفرشهم في الصيف. وهنا كانت الأبلة سهير خلاص ميعاد الدرس جه فصحيت. وروجت الأوضة وكنستها. هنكنس بقى الصالة كده مع بعض. بصوا في مقاطع هنا انا مسرعة الفيديو جدا لان الفيديو فيه شغل كتير، وكملوا معايا الفيديو للآخر. هنعمل فيه كل حاجة مع بعض، وهنحضر فيه غدا سهل وبسيط واقتصادي وسريع وكل حاجة، ما ياخدش معاكي نص ساعة بالظبط هتكوني عاملة احلى غدا. بعد ما كنست الصالة كده لقيت الجزازة بتاعت المبردة فاضية، فاخدت دي غسلتها وجبتها تاني ركبتها، وهنمسح المبردة مسحة محترمة بفوطة مندية. وبعد كده هنعملها، بجيب حتة كيسة كده بحطها، وبجيب الغطا من على الجزازة اللي انا شلتها واحطه على دي، بيكون مفتوح من النص وكده بتتجلب معاكي، ما توجعش مية ولا تبوظلك المبردة. زي ما انتوا شايفينها كده. هاخد دي كمان اغسلها وهنمسحها ونظبطها. وانا كنت عاملة معاكم فيديو من فترة كده فكناها وغسلناها مع بعض. بعد ما خلصت وكنست وبرضو خدت الحصر دي كلها بالشرشوبة مسحتها كلها بتاعت الصالة. هنروح على الشقة التانية، دي اوضة عمرو. كنت روجتها يعني، هو بصوا هو منعكش في نفسه كده، والاوضة بتاعته منعكشة زي كل ما اجيب الملاية من هنا تجيلي من هنا. روجتها وكنستها. وبعد كده هنخش على اوضة الاستاذ الكبير الاستاذ محمد. هنروج له الاوضه ونظبطها، وهنكنس البلكونه الاول عشان فيها التراب، وزي ما انتم شايفين مطلع الكراسي كده بيقعد فيها. وعايزه منكم دعوه حلوه لمحمد، ربنا يوفقه يا رب في اللي بيعمله، وربنا يحقق له حلمه ويخش الكليه اللي نفسه فيها، وكلكم تدعوا له كده يعني دعوه من قلوبكم، ربنا يوفقه ويحقق له اللي نفسه فيه يا رب، ويخش الكلية اللي نفسه فيها ومش يحوجه لحد أبدا يا رب، اللهم أمين. هو وكل الشباب اللي في سنه يا رب، كل واحد ربنا يحقق له حلمه واللي بيتمناه يا رب. بصوا أنا كنست البلكونة وكمان روجت الأوضة وكنستها والسجادة وظبطتها زي ما انتم شايفين كده. بصوا المكتب بتاعه عليه كمية ورق يعني بيجري بيعمل أوراق، ادعوا له ربنا يوفقه في اللي هو بيعمله يا رب وينوله اللي نفسه فيه. هنا المطبخ مكركب، وطبعا السبت كان قبلها بيوم السوق وكان فيه البطاطس لسه. والأوضة دي الصالة مكركبة، الأستاذ بيجي يدي الأستاذ عمرو والأبلة سهير درس بيقعدوا فيها، فروجناها على السريع زي ما انتم شايفين. طبعا رصينا المطبخ هو فيه حاجات كتير، فودينا كل حاجة مكانها وظبطنا، ودول شوية مخلل ليمون كده عاملينهم. وروجنا الصالة. وعن العيش اللي في الكيس ده اللي هو بتاع الفرن اللي جاي النهاردة بحطه في كيس يفضل طري لتاني يوم، اذا اكلناه مش اكلناه او اكلنا منه فاض بنشفه كده واعمل له الطيور. خلصنا كده، ودول الغسيل طلعته الدور التاني من الغسالة، وهفتح فيها تاني علشان نحط الهدوم البيضة. على ما الغسالة تتملي هنمسك الحمام نديله مرشة كده حلوة ونغسله ونغسل الحوض. بصوا هنا خلاص انا حطيت الهدوم البيضة في الغسالة والحمد لله السبت فضل لمدة 5 دقايق. وغسلت الحمام وخليته زي الفل زي ما انتم شايفين كده، وفضينا سبت الغسيل لمدة 5 دقايق قاعد فاضي، وبعد كده اتملى تاني. ونخش بقى على الكوم الكبير ده، بسيبه للاخر علشان ده اللي بوتر الاعصاب وبعلي بيرفع الضغط وبيعمل كل حاجة، فبنسيبه للاخر نكون مخلصين كل حاجة واحنا بصحتنا وحلوين علشان ما نكتئبش من الاول، فاليوم كله يبدأ بكسل وكآبة. فبنسيبه للاخر زي ما انتم شايفين كده. شوية مواعين مغسولين كانت الأبلة سهير غسلاهم امبارح مكان الغدا يعني قبلها بيوم. وانا كنت صراحة تعبانة فنمت وهي غسلتهم، فمش كملت جميلها يعني مش دخلتهم المطبخ. فانا دخلتهم وكنست المطبخ ومسحت البوتاجاز، بشيل الصينيه عشان اوريكم ان انا مسحت البوتاجاز. ودي بطاطس حاطه عليها ميه هنعمل بيها غدا مع بعض حلو كده، وكمان البطاطا حطيت عليها ميه ومسحنا الرخامه. ولميت المواعين الوسخه في الحوض، هما مش كتير يعني كلهم كوبايات ما شاء الله يعني. شفتوا كميه الكوبايات والصواني اللي كانت في المجلس دي كده دخلناها كلها. صينية اندومي على صينية شاي على صينية بن على صينية نسكافيه،
يعني ما اقولكوش بقى على كمية الصواني، طبعا عارفينها اللي بتحصل في القعدة بتاعت بالليل دي. فجبناهم زي ما انتم شايفين كده، هنغسلهم ونصلي على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، وتذكروا الله كده، وتحطوا لايك حلو للي معايا لحد هنا في الفيديو كده، يحط لايك وتعليق حلو يشجعنا بيه، وكلمتين حلوين منكم يشجعونا كده عشان نستمر ان شاء الله في القناة مع بعض، وربنا يرزقنا ويرزق كل الناس يا رب، اللهم امين. انا بدأت بالكوبايات الاول. بصوا تشكيلة من الكوبايات كده، مية على عصير على نسكافيه على بن على شاي، تشكيلة كده من الكوبايات هنغسلها. وبرضو حطيت الصينية على البوتاجاز، بصفي عليها المواعين، لما بتكون كتير بصفي على الصينية، مش كتير بصفي في الصفاية اللي على الرخامة الصفرة اللي قدامي دي. غسلت الكتل. انا في العادة ما بحبش اغسله بسلكة، بس ما كانش عندي السفنجة اللي كنت بغسل بيها باظت ورميتها، فمش متوفر عندي السفنجة دلوقتي، فغسلته بالسلكة وشطفته كويس علشان ما يكونش فيه سلك يتهري. كده خلصنا المطبخ وشطبنا، وكمان ملينا القلة بتاعتنا. وغسلت البطاطا وسبتها نعملها العصر تكون سخنة، يعني ياكلوها المغرب سخنة. وده لب من عند سلفتي زارعين ارضهم اللي هو العباد، فجايبالنا يعني كيس كده من اللب ده، لسه هنسفه وانضفه كده وهديه لابني يروح يجليه في المجلى، هيجليه يعني احسن ما احنا هنجليه في البيت. بعد كده هنبدأ نجهز الغدا بعد ما شطبنا المطبخ وخلصنا كل الشغل اللي ورانا. كمان حطيت الجارورة تتملي. هنعمل شوية رز محمرين كده، حطيت سمنة وزيت في الحلة، وغسلت كوباية رز. هاخد منها يعني اقل من نصها شوية حمره، وبعد كده هنزل عليه بعد ما حمرته. هو لونه فاتح بس الجزاز بتاع البلكونة مفتوح على البوتاجاز، يعني مغمج الدنيا عند البوتاجاز كده. هقلبه في بعضه، وكنت حاطه ميه في الكاتل تغلي، هنزل بالميه مغليه علشان يغلي معايا على طول، وهظبط الميه واحط الملح واسيبه لما يستوي. وكانت البطاطس معايا على النار خلاص، خلاص يعني هتستوي. حطيت لها شويه ملح وسبتها تكمل سوا على النار. هنعمل مع بعض خلطه حلوه كده، في الكبة توم، فصين 2 بس صغيرين كده من التوم، وكمان معايا فلفل اخضر بارد رومي، وفلفل احمر حراج، هنفرمهم نص فرمة كده، يعني مش هنهرسهم ناعم. وبعد كده هنحطهم في البولة زي ما انتم شايفين كده، ونحط عليهم شوية كمون وكزبرة وملح، وهنعصر عليهم ليمونة، ولو عندك خل حط شوية معلقة خل. بصوا معلش في مقاطع كده مسرعة الفيديو جدا لان الفيديو كان طويل، فما كنتش حابة ان هو يكون طويل يعني ايه اكتر من كده. بعد كده حطيت البتنجان، كنت بعمله فجت لي مكالمة تليفون، فكنت حطيته زي ما انتم شايفين، غسلته وعملته شرايح كده وجليته. علشان كان كبير، كان لو صغير بفتحه وبجليه زي ما هو سليم كده، بس ده كان كبير فجليته زي ما انتم شايفين كده. وهنحط عليه التتبيله اللي عملناها. عايزه اقول لكم والله العظيم طعمه تحفه، يعني انا اكلت منه، انا عشان يعني ما باكلش مقليات الفتره دي كتير، فكان نفسي اكل الطبق كله صراحه من حلاوته. بعد كده البطاطس استوت معايا، هقشرها ووطيت على الزيت، هنحمرها مع بعض في الزيت. بصوا يعني أكلة حلوة واقتصادية وسهلة وسريعة، والموجود الحمد لله فضل ونعم. هنحط البطاطس تتحمر. الزيت ساخن معايا، هننزل بالبطاطس كده، هحمرها على مرتين. اللهم صل على سيدنا محمد. حطوا لايك للفيديو بتاعنا النهارده وكومنت حلو. والرز زي ما انتم شايفين كده كان استوى، هديله تقليبه وهسيبه كمان دقيقتين واطفي عليه. و هشطب حبة المواعين مكان البطاطس واللي عملناه. وبعد كده هنطلع نشوف احنا ورزقنا، ونشوف وشكوا خير معانا كده، نشوف ان لقينا بيض هنسلق بيض، ما لقيناش بيض مش مشكلة، مش هنسلق بيض. فالحمد لله لقينا 3 بيضات زي ما انتم شايفين كده، وكان عندي واحدة في التلاجة. الفراخ بقالها فترة يعني مش بتبيض، بقال يومين او 3 ما جبتش، يوم نلاقي بيضة يوم ما نلاقيش، فجبتهم سلقتهم 4 بيضات، ولميت الغسيل اللي كان على الحبل ونشرت الغسيل التاني زي ما انتم شايفينه كده.
ولما صلى على سيدنا محمد كنت خلصت الاكل ومستنياهم لما يجوا يتغدوا، فاخدت الغسيل رحت طبقته ورصيناه في الدولاب علشان مش نكركب الدنيا تاني. اخدت فوط المطبخ كده على جنب، طبقتهم وهاخدهم المطبخ وهندخل الهدوم الدولاب. وبعد كده هنروح نحضر الغدا مع بعض. نشوف كده الغدا، وعملت طبق سلطة خضرا حلوة كده، بصل وطماطم وخيار وفلفل، كمان جبنا ليمون من المخلل لسه اول مرة نطلعه ناكل منه، والرز وبتنجان، وحمرنا البطاطس زي ما انتم شايفينها كده، وكمان سلقنا البيض. وفضل ونعمة الحمد لله، وجبنا عيش وجبنة واكلنا الحمد لله وشبعنا وحمدنا ربنا. وما تنسوش اللايك.